أنا نشوف بلي أغنية الراي هي الطاغية في الجزائر. الأغنية الأندلسية شوية ماشي بزاف. ما بين اغنية الراي والاندلسي، انت كمستمع واش تفضلي؟ Ça dépend de la chanson de raï. هي في الحقيقة الراي علاش الناس تحبه؟ parce que il exprime جروح les jeunes، هذه هي على بها يحبوه، parce que يهضروا صوالح الواقع الجزائري.